من أهم أسرار المصورين المحترفين إنه ما يبدأ يصور على طول. إيش يسوي؟ ياخذ تيست شوت. ليش؟ على أساس إنه يشوف الأخطاء اللي في بداية تصويره قبل لا يبدأ يصور ويجلس ياخذ شوتات وبعدها يكتشف إنه أساسا مثلا في بعض المشاكل، مثلا عندك الإضاءة مثلا مش مضبوطة أو إنها محروقة، فلازم يشوفها على أساس إنه يعالجها ويركب مثلا شاشة خارجية على أساس إنه يبين عنده الإضاءة مضبوطة ولا لا. هو يعتمد على شاشة الكاميرا. ثاني شيء مثلا الألوان، بعضهم يعني مثلا يكون عنده ألوان مثلا يحتاج لها توازن ووايت بالانس وغيره، فهذه الأشياء فلازم يكون يعمل حسابه من البداية. وثالث حاجة مثلا الصوت، أمرات يكون هذا كثير ما تحصل، المايك مثلا ما يكون شغال أو مثلا مش موصل بالكاميرا بشكل صحيح، فيصير عندك فيديو بدون صوت، أو إنه مثلا عالي يحتاج لأنك أنت تنقص الصوت، مثلا منخفض كثير أو في مثلا مكان فيه إزعاج فيحتاج لك تضبط الصوت. فلازم تاخذ لك مثلا سماعة على أساس إن بعد ما تاخذ هذه اللقطة تسمع الصوت بشكل واضح وتركز عليه. هل محتاج له تعديل من البداية قبل على تبدأ تصور، خصوصا اللي يصور مثلا مقابلات وغيره، لازم يكون عندهم سماعة على أساس يعرف مستوى الصوت. ورابع حاجة اللي هي والأهم الفوكس، أمرات مثلا بيكون اوت ذا فوكس، يعني أنت مش الفوكس ما موجود مثلا على الشخص اللي أنت جالس تصوره أو العنصر، فأنت لازم تراجع هذه الأشياء في بداية تصويرك وتعالجها على أساس إنه ما تضيع وقتك أو مثلا مجهودك يروح على الفاضي. فأنت حليت الأمور في خلال اللقطة اللي تاخذها كتست من البداية. هذه بتسهل لك كثير من الأمور على أساس أنك أنت تبدأ. هذه معلومات ونصائح مصورين مبتدئين مش للمحترفين. إذا حاب تعرف أكثر عن التصوير وعن السفر ما عليك إلا أنت تتابعني.